يا معظم الباقف ويا مخبر الشام، يا معظم الباقف ويا مخبر الشام، في ليل ما تعرف سماها الظلامي، فالارض نار وفالسما طلق نيشان، الكف يناطيف والراس حامي، في محفل الشام في حسين بن دشان، شيخ على العليا رفيع المقامي، لا ذكرت كبار الاسامي بقحطان، متصدر باسمه كبار أنا سامي، وإن حضرنا في عجب عين زمان، عبد الحكيم اللي على الطيب نامي، سعد الخوي سد من عدود البليمان، الصامل الحر المفي العصامي، ماخذ من أبوه الطناخة والإحسان، ومن خواله عزوة الناظامي، ماخذ من أبوه الطناخة والإحسان، ومن خواله عزوة الناظامي، وسعيد أخيه وحي عينه الحنان، عليه من صادق هوادي سلامي، شخصية أبهرها لب الأذهان، خلت في صف الكبار الأمامي، شخصية أبهرها لب الأذهان، خلت في صف الكبار الأمامي، محنك في الموقف الصعب ينبان ويقضي مهمات الرجال العظامي، مواقفه وقفاته أصدق من حمالين الأمزان، وعده من الثلجة على كبد ضامي، اللي عزم يعزم كرامه وسلطان، واللي حكى يفحم فصيحة الأنامي، مجمل الربعة فعل يد ولسان، تنتعب عزوم الرجال الكرامي، ولا غرابها لا تجمل ابنيهان، وهم رجال عليها كلامي، من روس قحطان المكارم وقحطان، لها من كبار القسومة السنامي، وحبابه اسم في اسم المجد رنان، الفعل سامي طيب والاسم سامي، أفعالهم يشهد لها كل ميدان، وعدوهم جرحه من الكون دامي، أمجادهم تاريخ والفعل برهان، مهيب رمية حظ من غير رامي، والشاعر اللي لا لقى والشاعر اللي يمدح الكفو لابان، في ذمتي في مدحته ما يلامي، قلته وانا من لابتي شانها شان معاوية وعلى منصور، قلته وانا من لابتي شانها شان معاوية، هو ابن معاوية احزامي، حماية السوق مسمى ابن بلاد، من قبل تاتي المحكمة والمحامي، من غير قاصر في القبائل ونقصان، أكن لفعول الرجال احترامي، بس الحبابي رغم دورات الأزمان، طناخته فطرة وطيبة إحصان. سلام عليكم.